بونسوار البنات. اليوم جيت باش ندير لكم ان فيديو روتيني الليلي من بعد ما كنعس من بناتي. دونك روتيني الاهتمام بنفسي، المهم باش نتغلاكسا من بعد نهار طويل طويل طويل. دونك هنا كندير اون بوسيون شود لبنتي، ان شوكولا شو. كنهضر مع بنتي الصغيره. فوالا دونك on passe un petit moment avant ما ينعسوا. فوالا دونك حتى كتسالي لا بواسون ديالها. من بعد صافي كنقول لا بون نوي تو سا دي بيزو. المهم حاولت غير نسربي لكم هذا المقطع. فوالا دونك كنطفي الضوء وكنمشي ديريكتومون لا سال دو بان. فوالا دونك فاتيغي اليوم كان نهار طويل. دونك كنزول لا مونطر ديالي، كنديماكيي، دونك كنجمع شعري نقبض باش هكا ما يجيش عليه الماء. فوالا من بعد كناخد ان كوتون ديسك وكناخد هاد اللوسيون ديماكيونط نيتوايونط ديال توبي كريم. فريمون هادي زوينه كتزول كلشي، الي توب. دونك كنزول، كناسيستي على لو طون. خاص ضروري تنقي وجهكم مزيان من الفون دو طون اي تو سا، حيت ليا ما لقيتوش هذا هو اللي كيجي لكم الحبوب اي تو سا. دونك كنزول المكياج. فوالا دونك عاود كندوز العينين. سمحوا لي نسيت ليطاب ديال نيتواياج ديال غسيل الوجه ديال ريتوال هذا ديال لي سوريز. وكندير الكوماج ديال فيه لور والملحه ديال الكدمه. دونك راه كنوريكم انا غادي نمشي ندوش. من بعد الدوش كان ادغاتي لو كور ديالي بلا ميم كريم اللي فيها دو لور ديال مارك كدمه. Voilà, donc كان hydraté partout très bonne. زعما l'hydratation في البرد راه سي très important. وكانت parfumée بان بروم parfumante ديال الدار. دونك كيعجبني بزاف ندير لي بروم فاش كنكون في الدار فوق من البيجامه. فوالا دونك هنا كنقول لكم بان انا غادي ندوز لو فيزاج ديالي وراه باين عليا لا فاتيك. شوفوا تحت عينيا كيفاش عامل. فوالا دونك كندير لو سيروم. هذا السيروم ديال الويل دارغون. دونك فوالا جيدرات. كنحاول ندير دي مساج واخا ما فياش، انا واقفه غير بالزز. كندير لا كريم دو نوي حتى هي. عرفتي كنحاول نسربي باش هكا نمشي نجلس. من بعد كندوزو الكونتور دي زيو. حتى هو ما تنساوش البنات، انا سورتو هاد الايامات مع لا فاتيغ وقله النعاس ولاو عندي لي بوش بزاف راه باينه. دونك سي تري امبورطون باش ادغاتيهم، ماشي غير بلا كريم حتى الماء شربوه حيت سي تري امبورطون. والنعاس هو انا اللي كنصحكم. انا خاصني نبدا الاولى بالنعاس، خاصني نبدا النعاس. صافي من بعد كنجمع كاع داكشي اللي كنت جبت كنجمعو في البلاكار. من بعد كندوز ليدغاتاسيون ديال لي ليفر وكندير هذا ديال ايف روشي ديال لا سوريز. شوفوا واش وقع ليا تهرس. تصدمت فاش شفتو تهرس. كيعجبني هذا بقى فيا حيت كيعجبني حيت الي فريمون تري هيدراتون وفيه اللون. دونك سي جولي مي بون طامبي. صافي من بعد كندوز ليدغاتاسيون ديال شعري. بيان سور ماشي شعري كامل، غير لي لونغور باش هكا ما يزيدش شويه شعري. انا اليوم ما دوشتوش حيت ما غسلتوش بلوتو حيت غسلته البارح. دونك ما كنغسلش شعري كل نهار. فوالا دونك كنيدغاتيه رابيدمون. كنرجع الزيت لبلاصه وكندوز. هنا كنقول لكم انا راه ساليت، فرحت حيت بغيت نجلس.
فوالا. دونك كندوز لبيت النعاس، كنجمع لا شوميز اللي كنت لابسه اليوم. ضروري خاصكم تجمعوا. المهم انا كنحاول دغيا داكشي اللي كنحطو كنجمعو باش هكا ما تجمعش عليا روينه، حيت انا معكازه الا خليت الحاجه غادي صافي مشات. دونك كنجمع كلشي. بعد كندوز لا كويزين كندير فيها اون بواسون شود. هادي فريمون زوينه البنات، لذيذه فيها الحليب سخون، اوريو، لا كريم شانتيي. دونك كديري الاوريو فيه وكتخلطيه وكديري فوق منها لا كريم شانتيي اي سي فريمون ان ديليس. فوالا دونك من بعد كندوز للبيت الصالون. كنبغي اون امبيونس اللي هي كالم، اللي غادي تغوبوزيني باش هكا نرتاح، باش هكا نكون مجده راسي للغدا. صراحه انا هادي فريمون، انا نقول لكم لا روتين سي با تو لي جور لا ميم شوز، ولكن هادي انا بالنسبه ليا سي لا بلوز امبورطونت، انني ناخذ سوان دو موا ونرتاح باش هكا لغدا نلقى راسي عندي شويه د لا فورس. الا ما جيتش درت بحال هكا، الا جيت زعما بقيت مخليه بناتي يسهروا حتى المعتلاش وبقيت انا سهرانه معاهم توسا، ومن بعد فاش غنعسو، فاش زعما ينعسوا النعس انا ما يمكنش. دونك انا كنبغي نجلس بوحديتي نتكالما اي توسا. دونك فوالا، دونك كنشعل الشمع الشمع بارتو. انا ما كنبغيش الضو يبقى مشعل، الضو ما كيعجبنيش، كيعجبني لومبيونس كالم. دونك كنشعل الشمع. Voilà, donc chez les Cayennes. Après, je m'installe devant la télé. Voilà, pour une petite soirée tranquille. Et دونك كنطلق عليا لو بلاد وكنجعل التلفازه، كنجعلها ديجا مشعوله. دونك فوالا كنطلق عليا لو بلاد، كنشرب ما بواسون. ديزولي البنات شويه فلو حيت ما يسحبنيش، جي با في اتونسيون انها جات فلو. وفوالا دونك هنا كنقول لكم بان لا بواسون لي فريمون تري بون، اتيستيها البنات، فريمون تيستيوها وردوا عليا الخبر. فوالا كنجلس مزيان كنشوف شنو كاين في التلفازه. اليوم كانوا دايرين واحد الفيلم في ام 6 تاع لا بلانيت دي سانج. فوالا دونك شفت فيه واحد شي شويه وما كملتوش صراحه. فوالا جو زاب، ماشي ضروري شنو تتفرجي، مهم هي ترخي اعصابك وصافي. كنقبط لورديناتور حتى هو ضروري بليا. فوالا دونك قنط حيت ما عجبنيش بزاف الفيلم. دونك كنشوف عاود في لورديناتور. صافي لقيت راسي عييت، غادي نوض كنجمع البلاصه اللي كنت جالسه فيها حتى هي باش لا غدا نلقى الصالون ديالي زعما لا كنابي ديالي مقاد، ماشي عاد نعاود نجمع. دونك كنختصر عليا روينه، كنختصر عليا الاشغال بلوتو. دونك كنقات لي كوسان اي تو سا باش كنمشي ندوز لبيت النعاس باش كنكمل كنكمل لا سواري اون فادير. صافي كندخل لبيت النعاس كنزول لي كوسان باش كانت انستالا. من بعد حتى هنا في بيت الناس كنشعل دي بوجي. شعلت هادي شعلت لي بوجي، و اون بلوس دو سا درت اون تارتوليت ديال يانكي كاندال، وهادي فريمون زوينه ريحتها. هادي جو بونس كو سي تروبيكال، هادي شي حاجه بحال هكا فريمون غزاله ريحتها. فوالا دونك كنجلس في الفراش كنشعل نتفليكس، كندير ما سيري. فوالا دونك ما سيري ديال دابا هي اورانج اتس نيو بلاك. صراحه
ما عجبتنيش بزاف ولكن بديتها دونك قلت نكملها وصافي. فوالا دونك كندير اون كريم هيدراتون ديال رجلي، كنهيدراتي رجلي مزيان. والبنات هنا نسيت ما وريتكمش بانني مشيت حكيت سناني. فوالا دونك قلت نقولها لكم باش هكا ما يجيونيش دي كومونتير بيزار. المهم حكيت سناني، درت لا كريم هيدراتون تاع يدي حتى هي صافي. حتى لا سيري ديالي سهلات وجلست كنفوتي كيلكو باج ديال هاد لو ليفر هذا ديالي سميتو لونفول. فوالا دونك هنا كنقول لكم عييت. ميرسي بزاف البنات pour votre زعما اللي شفتوا لا فيديو. merci de vous abonner, de mettre des likes. À très bientôt inchallah في une prochaine vidéo.